لعله كان به ذاكر ليش رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقول أولاد الجاهز كلكم يقطع على قيل كان ذلك الجواب شو غير علماء حديث أبو هريرة أبو هريرة سلام الإمام بيقين يذكر الإمام بيقين كان لوجه الإمام مزيد النبي صلى الله عليه وسلم في زنبون كتاب وذلك زنبون كتاب وجهه رسول الله صلى الله عليه وسلم استناس له سبحانه وتعالى ولذلك القرآن الكريم في هذا لكن رواية